خاوتنا السلام عليكم، رانا في المحل تاع القبة خاوتنا. تريكوتومي هذا خاوتي حاجة شابه تاع بنغلاديش خاوتي، بزاف شباب. هذا le prix تاعو خاوتي راهو 200,000، زوج حبات 3500. هذا السلعة كاينه في القبة وكاينه في المحل تاع بليده ومحل تاع رويبه خاوتي. فيها trois couleurs، ارى من يخون راح يحفظه. فيها trois couleurs تاع les couleurs كاع شاب. ها première couleur تاعو خاوتي دخل البارح مشينا ما شاء الله خاوتنا، من S double X خاوتنا. قماش تاعو شوف جا دوخون élastique. قماش تاعو خاوتي، شوف قماش تاعو خاوتي، شوف élastique خاوتي، قماش تاعو élastique fort خاوتي. دابا 200 جملة باش تعرفوا بالخاوتي. هذا خاوتي تباع 200 جمله، راني داير سومه خاوتي في الهبال. ها ال bleu nuit تاع من S double XL. اروح مسلق ما تلقاش coton élastique، يعطوك باطل من عندي خويا. deuxième couleur خاوتي، troisième couleur خاوتي. la promotion راهي في دوير، راهي في رويبه وفي القبة وفي بليده خاوتي. وغدوه جمعنا les plages سلعه جديدة تدخل ان شاء الله خاوتي. هاوليك خاوتي فيه les trois couleurs تاعو خاوتي في القبه. اللي يحب يجي خاوتي العزاز مرحبا بكم في القبه. السلام عليكم.